بنات عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة وعافية. النهارده بقى رحت في الجو التلج اللي احنا فيه نزلت السوق، قلت اعمل كرومبايه كده ولا شويه محشي كده اتدفى انا والعيال. لقيت جمبري وكابوريا وبلح البحر، حاجه كده فريش وما شاء الله على شكلها. وانا بحب الحاجه اللي شايفاها كده بتلمع قدامي. ببص للجمبري، اقسم بالله حسيت انه بيقول لي تعالي تعالي انت لازم تتغدي بيا النهارده. المهم جبت جمبري وكابوريا وجبت بلح البحر، لقيت حجمه بقى يا بنات كبير، مش زي الجندوفلي والحاجات دي، حاجه ما شاء الله كده قد كف ايدي. فرحت اللي شفته كده يعني جبت. ونعمل غدا النهارده كده خفيف كده، جمبري وكابوريا والبلح بطريقه سهله وخفيفه كده. وهنضف لكم الجمبري كده عشان نشيل في بيبقى فيه سلسله ظهره كده بتاع الحبل الرملي ما ينفعش ناكله، يجي تحت سناننا يعني، ما ينفعش، لازم هوريكم بيتشال ازاي وبيتنضف ازاي. وتعالوا بينا كده مع بعض نشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني يا بنات، ادي الاكل اهو ما شاء الله زي ما انتم شايفين. بصوا الكابوريا ما شاء الله قد ايه. بصوا جايباها كلها الكبيره. وبلح البحر بقى اللي بقول لكم عليه، طبعا ما بلاقيش عندنا المقاسات دي خالص. طبعا ما شاء الله كبير كبير جدا. بصوا تحفه. والجمبري هو برضو جبت الحجم ده يعتبر الكبير برضو ما شاء الله. بصوا الواحده قد كف ايدي اهي. هنشوف مع بعض بقى ان ايه نطلع الكيس الرملي ازاي. بصي انتي بتفتحيه من هنا، تفتحي الكيس من هنا، من هنا بالسكينه من الظهر كده كده، بيطلع معاكي كده اهو. هو بيطلع زي ما انت شايفه كده اهو. تفتحي من الظهر بيبقى نضيف معاكي زي الفل بالمنظر ده كده. وهنا اشوف معاكي كمان واحده برضو اهو. بصي بيطلع ازاي اهو، بيطلع معاكي بالمنظر ده كده. ده ما ينفعش ناكل الجمبري بالكيس اللي فيه الرمل ده، الرمل ده بيقرش تحت ضرسنا. هشطف الحاجات ديت واظبطها كده وارجع معاكم تاني نشوف هنتبل وهنستعمل ايه. خليكم معانا. تاني يا بنات كده، انا حطيت الطاسه اهي بتسخن على البوتاجاز. هحط حته سمنه حلوه كده، حته زبده. حطيت حته زبده، هنزل عليهم بالجمبري كده. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مش هحط عليه ميه ولا اي حاجه يا بنات. هو هينزل ميته والشوربه بتاعته منه كده، مش هحط عليه اي ميه. بس انا عامله دقه اللي هملح بيها اصلا الكابوريا وبلح البحر والجمبري برضو. بصوا خدت حبه منها اهو. دي فيها توم وكمون وليمون وشطه. توم وكمون وليمون وشطه، تتبيله السمك العاديه اللي كلنا عارفينها. انا هديله تشويحه كده بس لغايه ما لونه ايه يتغير، يدينا اللون الاورنج الحلو اللي احنا ايه بنشوفه ده. بصوا ما شاء الله يا بنات الجمبري كبير وصابح كده، بحب الحاجه الصبحه قوي. خليكم معايا بقى يا بنات. يا بنات شكله بعد ما خلص
ما شاء الله اللون بتاعه تحفه. بصوا عامل ازاي، ما شاء الله. وريحته طالعه جميله قوي. هفضيه بقى في حاجه، ورجعت تاني هنا بنفس الطاسه، نفس الطاسه بحط فيها، بصور بايد وبعمل اكل بايد عشان تبقوا عارفين، عشان كده الكاميرا عماله تتهز وترقص كده. احط برضو حته زبده، فص توم صغير كده، طماطمتين، حتتين بصل، وشويه توابل. استنوا اهو. التوابل اللي انا حطيتها دي سنه كاري وسنه كركم وكمون. وهنزل بالبلح بقى ده، ما شاء الله اهو. بصوا البلحيه قد ايه. بصوا يا بنات شكله تحفه. بصوا ما شاء الله كبيره ازاي، كلها لحم من جوه. هيغير لونه برضو. ده بقى هسقي شويه ميه صغيرين يا بنات، ده هيتسقي شويه ميه صغيرين. بصوا اللحمه بتاعته من جوه عامله ازاي، ما شاء الله، ما شاء الله تحفه. خليكم معايا يا بنات. بصوا يا بنات، بصوا فتح من بعضه ازاي. بس انا رش عليه شويه بقدونس. بصوا فتحت من بعضها ازاي، ما شاء الله تحفه. ما بيستوي بيفتح كده ويفصل عن بعضه كده. انا فضيت بلح البحر، فضيته مع الجمبري، وهنزل بالكابوريا. حطيها في الحله من غير اي حاجه، بس وطي العين عليه اهو. ما شاء الله حجمها كبير قوي برضو. دي دكوره يا بنات، دي في منها اللي هي النيتي او الاناتي والدكوره. انا لقيتها محمله وتقيله جبت منها. كله في نفس الطاسه كده، عشان الطاسه مطرحها زبده، كله بياخد من بعض عشان الطعم ياخد من بعض. عندي هنا بقيه الطماطم والبابريكا والكركم وفي كمون وكزبره والشطه والبصل وفصين توم اهم شرايح، هنزل بيهم برضو كده. بس تاخد وتدي برضو مع نفسها كده، تنزل ميتها. انا هغطيها بحاجه وتنزل ميتها برضو يا بنات. من انضف الاكل الاسماك، من انضف الاكل اللي تجيبيه. انا لما لقيتهم صابحين، كنت نازله النهارده ومش ناويه اعمل اصلا اسماك خالص، بس شكلها لقيته كده صابح وحلو، رحت جايبه. جربوا الطريقه زي ما بقولها لكم كده يا بنات، حلوه قوي وسهله، ما فيهاش حاجه. يعني يعتبر كله كده ني في ني مع بعضه. انا ولا شويت ولا قليت ولا عملت حاجه النهارده، بس انا بوريكم طريقه ليه النهارده كده، بقوا جربوها تعجبكم قوي. في شويه الدقه دول يا بنات بقى، كنت انا دقاهم في الكبه كده، حلوين قوي، فيهم كمون وفلفل اخضر وليمون. فايه هتحطيها عليهم برضو كده بس. اديهم تقليبه بقى، بس ايه تنزل ميتها بس كده. وهنا حاطه رز، ما يخلص اقدمه لكم معايا. هنا يا بنات انا سويت شويه رز ابيض كده، عملت شويه رز ابيض. مرضتش اعمل رز الصياديه بصراحه جنبه، في مره تانية هعمل لكم رز الصياديه عشان اقدمهم معاه. بس انا عملته بشويه زيت ومعلقه وحته زبده. عملته بحته زبده وشويه زيت بس كده، وفلفلتهم واقدمهم جنبهم. ما اخلص الاكل هقدمه لكم واوريكم شكله باذن الله. رجعت لكم تاني يا بنات بعد ما الاكل خلص. ادي بلح البحر اهو، وادي طبق الجمبري، طبق جمبري كده مسلوق تحفه منه فيه كده. وادي الكابوريا. وادي الاكل بعد ما خلص يا بنات، شكله تحفه. وعملت رز كمان،
ثانيه واحده. وادي طبق الرز. ادي طبق الرز بعد ما خلص. وادي جمبري. يا رب الاكل يكون عجبكم وتنفذوا الطريقه اللي انا عملت لكم بيها دي. طريقه سهله خالص. وبصوا بلح البحر يا بنات جميل ازاي. بصوا مليان، هو اما بيستوي بيستوي بيفتح كده من بعضه. والكابوريا جميله والاكل زي الفل. فاتمنى تجربوا الاكل ده يا بنات. لو عجبكم الفيديو ما تنسيش تعملي اشتراك في القناه وتعملي لايك عشان يوصلك كل جديد مني. اشوفكم في فيديو جديد باذن الله. سلام عليكم.